شلونكم شباب؟ شلونكم زينين؟ رجعنا وياكم قناة عباس صياد. رجعنا باخبار جديدة واخبار طيبة. اولا زي مالتنا الارافل، هذا كان هناك كم ارافل يم التور العفو، ما بيهنا اي نقص. هسه حطتهن باعوهن حتى بعدهن بيهما مرتاحات. اي طيور زين جنحها وطيارة زين الحمد لله والشكر. عندنا اخبار بهذا البرج. اول شي هذا الفحل تعرفوه طيرته بيضت، هاي طيرته وينها؟ هاي طيرته بيضة بيضة وبعدها بيضة واحدة. زين اجيكم هنا، هاي يصمون لك حاليا اضعاف. هسه عندك هذا فرق شوية باع، هسه شوية والله شوية كلين بينات زينات كحالي. هواي شباب قال شوية طولنا على الكحالي. طبعا هاي الطيارة بيها ربط فرخ بينه، طيارة بيها قراصة بيضة، هاي رابط ابيضة. الفحل بيذن الملاعي ما شنو والفرخ مال ربط فرخ الصفرة. وهاي طير عندي هنا خليته وياني ياكلين اللبلين 4 شوية ضعاف. هاي راح تقولون المساكي وين هاي والرخوت وين؟ كلهن بعتهن ببارحة. الرخوتة مو من شي واحد يخليهن، طلعتن احسن. والمساكي عمي طلعتن نعوضكم، بس جبت بدالهم طيور. حتقولولي وين ما لازم من بارحة الفحل وذني. هاي راح نراوين لكم، هاي طورنا ما عندنا اي شي غريب زينات. اوكي هاي الحمرة ذبي، وهذا الفحل خليتهن هنا. يا هذا يزوج بالطواير هذا كان عنده غربة فطلعتهن. هذا عندي هنا هاي الزاجدة وهاي. هسه نفتح لكم التور، شوف الفحل نفتح. عندي هنا عندي هاي الطيرة الصيدية هنا، والفحل الصيدية من جينا من غزة. ذني زواجتين لبيتن بالخانة. عندنا هذا الفحل المكعكل الكبير البارحة اشتريناه. هذا فحل ما يهمني الكبراني، يهمني الجنح. هذا سوى عدد شي يعني. هذا ذبيت على هاي الطيرة همين ما لازم ان شاء الله يزوجني ويزوجني. اضوج من طيرة مي يزوج. عندنا هاي الطيرة السودة فتولة كعكولة يسموها سنفر يمكن اسود لو لها اسم ثاني. وهذا الطير بيطقع. هذا الطير عجبني، اول ما طبيت قلبته قد كرافل بس قبل راحت قبل يدي راحت دعبتها. هذا طير حلو. شلون حيقولولي حلو معني شيلين اني. وهذا امهاته ارافل بسود. هذا امهاته عرف الشاكياني الشاكين. هذا الطير امهاته رافل بسود. ان شاء الله اذا صارت على الموسم الاخر على الطبقة واذا وقف علينا وجرد علينا ذب على الفي بس وين طقعة سودة منها ترتيه خفيفة وهنا ترتيه. اللي وضحت لي امهاته رافل بسود ترتشيته مواصفاته مال رافل بسود باعوه. هذا لو ابوه لو امه ارفليه بسود، لو رس امه وابوه ارافل بسود. المهم بيه الرس مال ارافل بسود. هذا بارحة اشتريته فحل مخلف هذا مين عام. من يطير ابيض مين يطير نيشان. هذا ذبيته على هاي طيارة مخلفة وحلوة وعجبتني ذبيت عليها. هسه خلينا نطبق على هاي ان شاء الله على الموسم الاخر ان شاء الله نغير طبقة نذبه على الفليب بس وين. وجبت هذا الفحل يعني اشتريت هذا الفحل وهذين الطير الفحل خذتين ب12,000 تك على 4 خذت ثانية ب8 خذتين. وهذا الفحل اخذته ب4.
وهاي الطيرة صايديها، وهذني الطيرة وفحل هم صايديهن، يعني 6 هنا سمرهم. راح تقولي ايش راح يصيرون هذني وشلون راح تجلدهن؟ حقلكم شلون. عندنا هنا تشيني على البخاري، وتشيني على المشجرة، وتشيني على البخاري، وهنا فارغة. حقي هذني جبتين هنا، انا الحمى مالتي ذبتين هنا هذني من بهيقة. هذني طلعتين هنا ما محتاج هسه برج هذا اوقف الى رافل. هذني ما اخذت مساحة وضوجهم يتحركون الى رافل فطلعتهم. اتمنى يكون هاي طيارة، لو هاي طيارة هذي بالبخاريات يعني، بس اثنيناتهم بحل هذين البخاريات. هسه باعوا يعني 2 بحل بخاريات، 3 هاي تشيني 2، هاي وحدة تشيني، هاي 2 تشيني 3 تشيني، 2 بخاريات 3 تشينيات وحدة مشجرة. عاجبني هسه شو اجيب؟ هاي الخانة جوا، عاجبني اجيب الخانة جوا بخاري ومشجرة، لازم اجيب من هذا البخاري يصير العادي. يعني هو شلون اذا مو بصرة ونجف بخاري، واجيب له فحل بتشيني، طيارة بخاري وفحل بتشيني. لاني نجي هنا على رافل، شلون راح توقف رافل وشلون راح يصير نظامهن. هناك قلنا 6، زوج كحالي 8. عندنا هاي الطيرة، طيرة ما شاء الله، وطيرة كلش حلو كلش عاجبتني، بس رجليها وانا جاي عالجها. وهذا الفرخ هذا نقول هيجي، هاي الطيرة هيجي. عندنا هناك 6 وزوج كحالي 8. هذني راح يلزمن احلال ويطوردن، حتى الكحالي خلينا يطوردن ويلزمن احلال. الزينات وضحن على حسب الاصول يطوردن، حلم يطوردن يصير حلم طوردات. شو نسوي؟ نقوم نطلعهن عصريات، مو العصريات هيك وقت ما عندنا شي، بس هيك وقت طيرنا الرافن نبرجهن مدة هيك 10 دقايق، حتى لو كل واحد مو ببرجه طلع مدهن ماي هاي يرتاحن. بين ما يرتاح العرافل افتح هذني شي تغربه، خليه هنا يدشرن يتقامطن بحدهن. هن شنو مشكلات بحدهن يتقامطن يتفالن يتناغن لمدة 5 ايام 6 ايام 3 ايام 4 ايام. هاي الفحل دا يحكي 3 ايام 4 ايام. هنا الفحل مركز على سطحه وعلى طيرته وعلى برجه وعلى حالته، حافظ هذني كلهن. قوم شو نسوي؟ قبل ما نفتح اشكالهن علمهن على هذين الطيور، لان اكو طير من تجيبه هو عدد قليل ومن يشوف هواي يفز. ف يوم واحد ويا ذني نخليه يتعلم عليهم من الصبح لليل، وياهن يتعلم عليهم المغربيات. طيور جوعانة سيس جوعانة، وافتح العصريات هيجي افتح العصريات ولا تناقش بيه، بس خليه بالسطح ويا طيرته يركض على طيرته. المغربيات اجيبه من نودي هيك حركة. ها شباب ابقى احرك بيه حد ما يمل. هنا وهنا هو وين يصعد وينزل على طيرة طارد. يومين فقط، لا 3 ايام ولا يوم، يومين ابقى على هاي الحركة. شو اسوي؟ النوب ورا اليومين خلصن، 3 يوم ابرجهن. هن ذني غربة، جاي احكي عن على الغربة. 3 يوم على الغربة شو اسوي؟ طلع هذين طول جلداتي اموتها تعبها حاطتها. بعد ما بين حي واحد يطق من عدن او يبقى بالمطار يشكل. وفتحه المغربيات يعني بعد الجو شوي حلو. انا الشريان هذين تعبانات فرتين وراح يحطن، فرتين حط. طيب وين يروح؟ طيرته وغروب وجوعان وطيور وياه غصبا عليه يرجع يحط. صار جديد فرتين. هذا هو تعلم. قمنا بعد ما نخاف عليه، قام يصعد وينزل من البحدة ويطير. هاي صار اوكي. شو نحول؟ نقوم نحول نظامنا على الظهر على الحر، كتل ويا الطيور، لا تعب الطيور ولا هاي. اول ما طير هو وياهن، حار الجو يتعب تعلم على السطح وهاي وذب طيرتي. اول شوف طيرتي حط قبل الطيور حطها هنا. هاي عندهم طيور ويدون بعد يطيرون عليها وجبه. الما عندهم طيور يعني يذبون هسه طيور عدد كميات. شو تسوي يا عيني؟ تجيب الطيور، يكون عندك برجين تفرن طيرة عن الفحل. هن مو حتى لو طورات تجيبهن تفرن طيرة عن الفحل.
تعوفن بمكانهن. يومين 3 ايام استقرن طيور ذبلهن اكل، هذا كل السلاح احمر شيس بلف ذبلهن ياكلن، ترجع تطبقها. اللي حلال عده الفحله عندن حلال طواير تجيبن الذبن على الفحله، كل واحد راح يرجع طيرته ويطوردن بالزايد. شو تسوي انت بهاي الحالة؟ طاردن، شكلها طيرة وفحل، حتى لو طرت شكلها طيرة وفحل، تفتحها بالسطح يومين 3 ايام، هاي الفحل دا يحكيكم، ترجع تفتح اشكال الفحل ونفس النظام المغربية، صعدة وحركة صعدة وحركة واشيلها. وماشي يعني مثلا نقول انت جايب 10 فحل و10 طواير، ماشي الفحلة 10 لا، شيل من عنده 5 5 6 6 عام، وخاف واحد يطق اكو فحلة باقيته لعب له. وهالنظام يصير وكون طيرة تبقى مشكولة الطيرة، واذا تقصن متروح لا فحل ولا طيرة. اذا تقصن اخذها من عندي، قصن احسن، قص الطواير والفحلات هي طوردة وتقتل بيها، تفرغ بيض الطواير تبيض، تقوم بعد السوق على الفحل سوق، ولا تزامط بيها وهي غربة. يعني مثلا لا مثلا صلحك تقول لها خلينا نتخابط، لا تعلم على الاخباط اول ما طير لها، تقوم بعد تتعلم وين ما تشوف طيور تشلب بيها، خليها في الاسبوع اسبوعين تقتل بيها. انا بعلمها خطة واحدة باليوم، خبطها ويحربك ويصلحك وما عليه شي، وعيونكم. ولو احنا طولنا عليكم بس هذا الشي يفيدكم ويفيدني. هاي اللي ما عنده طيور ويريد يتعلم. والفرخ، هو شباب من يكتبوا لي الفرخ شلون. اكو طبعا مو كلكم تعرفون، اكثريتها شباب يعرفون، واكثريتها يعرفون اكثر من عندي. الفرخ بس خليه عين اسبوع على الدشر، اسبوع واحد او فعل الدشر انب واحدة والله. هواي ما صبغ هم ناجحة، يقولك ما صبغ يتلاعب بيه، بس انت شو تسوي؟ همشي الدشر، همشي الدشر، خليه عاين على الدشر، نوم على الدشر، عوفه لا تلعبه بتيس بالقاع، يعني لا تشمر عليه تيس بس الصعده. بعد هذا اذا صعد الطير الفرخ اذا صعد بتيس بعد مينزل يخاف، شلون الصغير من تراوي في شي بعد يخاف من عنده يقوم للابد. اي اسبوع هم نفس الحالة، حرك بيك ما بيك حرك، ونشا نعشة وحديك يعني بالعودة، وتدغدغ على الدشر على الستار. شوف عني من هيجي هنا إلنا شان عن واحد وما عني شو والله شاهد. انا راح تقول انت ماذا فرق شلون مجربها؟ انا جربتها بالبدرنجات، شلون جربتها؟ ضاع كانت الطيور مالت البدرنجات هنا برج الصغير مالت القديم هنا، فتحتها هي صغار شكلتهن صغار هنا وصلت شكلتهن، عفتهن يوميا افتح لي وين ماكو صغيرة فتحها وعلمهن صعدي وين هيجي مستوات، صعدي على هاي يعني شوي صعدي على الدشا. انا يومين ونشيتها ما ثانية اسبوع نشيتها، وين راحن؟ حاطن على بيتي بصفنا يصير ناصي، من حطها صغير مو يعني يقوم يجيك، بقى نايم هناك، يصير المغرب يجيني ابى ارجع ثاني يوم، شو ما عرفنا نشيت اول مرة ذي فرخ، ارجع نشي راح يحطي هناك، قم كل ما طير راح نحطه هناك. ليش؟ دشر هناك، شاف راح هناك، بس انت من حتعوف على الدشر حتى لو حط على حربك يجيك، فالفرخ راد له دشار. انا قلنا لكم مطير الرافل ما اقدر اطير هانيكم، هاي المطير الرافل ما اقدر اطير لكم، ناس يطير هسه وحطت وين محملات قماط، سبع هاي محملة قماط، هاي الطيرة ذيك الطيرة، هاي الطيرة حاول بين 4 5 محملات، بعد ذيك شلون مخنجرة تعبانة، وبين جوان بيض نايمات على البيض اكثريتها هسه عندنا طيرة نايمة هنا، 1 هاي 2 1 2 3 4 5 انت ذيك حل بلاك بول 6، يعني مو ما طول واحد يطيرها. فلحد يعلق انا ادري راح يعلقون صورة طورك صار بين وين واشة، طورك صار بين وين واشي، يعني ما جاي يجيب نيشان زاجي لو اشعة جاي يخلي شي نادر مميز، يعني بصفر بس حلو، البصفر مين عامل باحمر متى عامل باسود متى عامل، الكحالي مين عامل، وذيك السوداء مين عامل، الكحالي من اللي حيطيرن ما راح يبين ذني كحالي نواشين، هاي من اللي حيطير راح يبين ابيض،
صح ولا مو صح؟ حيبين ابيض. عندك انا اقول لك حسن هذا اني ماشيين بصفر، حتى والله البصفر يبين مو من ذاك الطوخ. انا اللي البسود الاحمر شويه يبيك ازرق فشباب اتمنى تستفادوا من هاي النصيحه. الله شاهد انا قلت لكم وايد شباب اكثرية الشباب يعرفون شلون يوقفون طير، وما جاي اعلم انا احد، جاي اعلم ان ما يعرفون يعني هسه ذابين طيور. حتى يعني اللي يعرف الناسيه تارك طيور صار له هوايه راجع له، جاي اذكره ما ابي شي طبعا. فهاي طيورنا. تعذرون البارحة شباب الوقت الفيديو نزل متأخر، تبع البارحة 20 دقيقة وهاي من حيث 16 دقيقة، فما اقدر اطول عن مود انزلكم الفيديو من وقت. قبلوا تحت اخوكم عباس الصياد، مع السلامة. اذا عجبكم الفيديو خلونا لايك واشتراك بالقناة على مود يوصلك كجديد. وهاي جبنا لكم طيور. عدد الطيور هسه صارت كلهن صارت 46 38 زوج كحالي ذن المايات صار 38 واثنين كحالي 40 وستة هناك عندنا 46 مع عدد كهل الصغير وهاي العارجة. الحمد لله شكرا مع عدد الشعلة. باي مع السلامة. تقبلوا تحت اخوكم عباس الصياد، واتمنى تستفادوا من هاي النصيحة. باي.